صباح النور، اهلا وسهلا ومرحبا بكافة السادة المشاهدين اللي التقطوا صورتنا وصوتنا على القناة الوطنية الاولى. موعد جديد ومتجدد مع برنامجكم صباحكم تونسي، نتواصلوا معاه على امتداد 3 ساعات من البث المباشر. برشا فقرات في انتظاركم. حديث الناس اليوم نتحدثوا على اطباء القطاع الخاص اللي اصدروا بيان ويقولوا انهم باش يوقفوا التعامل والتعاقد مع الكنام. اليوم نطرحوا الموضوع هذايا لانه الناس تعرف في علاقة بالصحة متاعهم يولي ثم مشكل. سابقا كنا تحدثنا على نقابة الصيادلة أيضا في القطاع الخاص اللي أصدرت أيضا هي بيان وقالت سيتم إيقاف التعامل مع الكنام يوم 1 فيفري، لكن بعد ذلك تم التوصل إلى اتفاق. هل يتم أيضا التوصل إلى اتفاق مع أطباء القطاع الخاص؟ أي وإلا لا؟ نعرفوه في حديث الناس. برشا مواضيع: التغذية، الصحة، وأيضا دبارة، ثقافة، اقتصاد. اليوم هذا اللي أثث برنامجنا الصباحي، والبداية تكون بطبيعة في علاقة بأحوال الطقس. الطقس برد شوية، بحذنا محرز الغنوشي باش يعطينا أكثر تفاصيل. احنا نقولوا صباح النور. صباح الانوار، اهلا وسهلا، مرحبا بك فاطمه، مرحبا بكل مشاهدي ومتابعي قناة الوطنية الاولى. نقولوا صباح الغيث النافع، والحمد لله بعد طول انتظار تسجيل مجموعة من الامطار وكميات من الامطار خلال ال 24 ساعة الفارطه، ان شاء الله باش نحكيو عليها تباعا. اكيد محرز. السادة المشاهدين بالطبيعة ينجموا يتفرجوا فينا في التلفزة ويتواصلوا معنا زاده live على صفحة التلفزة التونسيه، ينجموا يتفاعلوا معنا، يطرحوا ايضا هما مواضيع يحبونا نطرقوها في برنامجنا الصباحي في ال matinale. احنا نمشيو نواصلوا زاده نتعرفوا على الشيف اللي حاضره معنا اليوم، مدام سيفيه. اهلا وسهلا ومرحبا بك، صباح النور. صباح الخير. اليوم باش نطيبوا كسكسي. كسكسي بالخرشف من ربوع دقة الجميلة الرائعة. أنا بعد شوية نلتحق بيك، والشيف سناء أيضا تحضر معنا اليوم باش تعمل لنا ال dessert نتاعنا. نقولوا لك صباح النور. صباح النور فاطمة، صباح النور المشاهدين الكل، مرحبا بكم. اليوم إن شاء الله باش نعملوا roulé chocolat nougat، حاجة بنينة برشا، استنونا. متأكدة اللي هي حاجة بنينة برشا. انتم تبعونا وما تنساوش الورقة وستيلو باش تقيدوا les recettes الكل، خاصة اللي نقدموهم لكم في برنامج صباحكم تونسي وتجربوهم في الدار. احنا نواصلوا معاكم، نمشيو لأحوال الطقس، والبداية مع النشرة الجوية. محرز، جيت الصباح الدنيا باردة باردة باردة، شنو اللي صار؟ اللي صار هو اللي توقعناه منذ ال 24 ساعة الفارطه. حكينا على وصول مجموعة من الكتل الهوائية البارده لبلادنا مع تدفق التيارات الهوائية الشمالية اللي عمقت احساسنا بانخفاض درجات الحراره، وطبيعي جدا باش نحكيو على انخفاض كبير خصوصا مع التغييرات الكبيرة مقارنة بمطلع الاسبوع هذا. نحكيو على درجات حرارة اللي كانت ممكن خلال ايامات الاثنين الثلاثاء اقرب منها لشهر ماي، لشهر افريل، مقارنة ممكن بانطلاقه شهر فيفري، والحمد لله عودتها للارقام العادية، للمستويات العادية اللي تميز شهر فيفري. والجانب المضيء من هذا الكل هو الحمد لله نزول الغيث النافع، صحيح مش بكميات كبيرة، انما ديما نقولوا احنا الغيث اوله قطر ثم ينهمر، ربي يرحمنا بالامطار. البارح كميات طيبة نثمنوها وصلت لمستوى 13 ملم في ماتر من ولاية بنزرت، كيف كيف غزاله من نفس الولاية جهة الوطن القبلي سجلنا فيها كميات نثمنوها 10 ملم في دار شعبان، في الميده، في نابل. امطار كانت في مستوى 5 ملم ممكن في اقليم تونس الكبرى، كميات دون ال4 مليمترات في ولايات سليانة، في باجة، أيضا في جندوبة. ساقية سيدي يوسف من ولاية الكاف وصلت فيها الأمطار المستوى ال7 مليمترات، ومناطق الوسط تقريبا كانت معنية بنزول بعض الأمطار في نفس المستوى. في نبهانة من ولاية القيروان سجلنا 7 مليمترات، أمطار محلية ما فاتتش المليمترين بالنسبة لولاية القصرين. وفي جهة الساحل، في سوسة، في المنستير، في المهدية، تقريبا كميات من مليمتر إلى 5 مليمترات. هذه ممكن قراءة سريعة الحصيلة الأمطار اللي ميزت ال 24 ساعة الفارطة. وكيف كيف كنا معنيين بتساقط البرد التبروري البارح في اقليم تونس الكبرى، ايضا في بنزرت وبعض اجزاء ممكن في جهة الوطن القبلي. تبروري بالحجر البارح. بالضبط. خاصة في جهة الكرم معناتها صبت بالقدا معناتها المطر، وزيد تبروري بدرجات كبيرة. طبيعي جدا وقت اللي نحكيو على تفاعل كبير من بين كتل هوائية دافيه كانت موجودة على بلادنا ووصول تسربات هوائية باردة اللي تمتاز بالتحركات والحركيه الكبيره، فانه نتيجة هذا هو تكونات رعديه شديدة النشاط. هذاك علاش البارح احنا كنا معنيين بالظاهره هذه. الحمد لله تاثيراتها كانت تاثيرات محدوده، والاهم من هذا كله هو جانب الغيث النافع. انما انا ناكد ممكن على اللي قلته انت، انخفاض كبير في درجه الحراره. نعرفوا صغيرات في عطله تو، الانسان ياخذ بالاسباب فيما يخص يعني باش تتواصل. تتواصل نسبيا اليوم. ما زلنا معنيين تقريبا بدرجة حرارة منخفضة. مؤشرات الأمطار المتفرقة تبقى واردة خلال الساعات القادمة في عدد من ولايات الشمال وأيضا في الوسط، وديما نأكدوا كونه أبرز العناصر الجوية خلال الفترة هذه هي شدة الرياح. الجانب الإيجابي كونه فعالية الرياح باش تتقلص بشكل كبير مقارنة بأمس. أمس هبات الرياح تجاوزت مؤقتا ل 100 كم في الساعة في المرتفعات في المناطق الساحلية، رياح رافقتها دوائر رملية محلية في عدد من ولايات الجنوب، واليوم باش تتراجع سرعتها القصوى المستوى 70 كم في الساعة. هذاك علاش ما زالت تحذيراتنا سرية المفعول بالنسبة للملاحة والصيد البحري. البحري يكون هائج إلى شديد الاضطراب تقريبا في كافة المجالات البحرية، وممكن المركز الحركي المسؤول على كل الحركية هذه اللي هو منخفض متواجد حاليا على اليونان قاعد يتنقل تدريجيا شرقا. هذاك علاش فيما يخص تطور الوضع الجوي خلال نهاية هذا الأسبوع على المدى المتوسط نتوقعوا مؤشرات الانفراج. نعرفوا عطلة صغيرات ما خرجوش ما بدلوش الجو باعتبار الاضطرابات الجوية السريعة، ممكن اللي ما خرجش أول الجمعة باعتبار أنه الطقس كان دافي نهار اثنين نهار ثلاثة نقولوا له راهو ما فاتك شيء في ال week-end، نهار الجمعة نهار السبت نهار الأحد ينجموا يبدلوا الجو. وكالعادة امتحانات يا محرز، خليهم يقعدوا يراجعوا دروسهم خير يظل. ماك تعرف ان النفوس اذا كلت عميت فروحوا على انفسكم ساعة بعد ساعة، ما فيها باس. واتاتهم نهارين راجعوا دروسهم في ال week-end، باهي واحد ياخذ جرعة الاكسجين هذيك، جرعة من الطاقة الايجابية باش يكمل بها ال parcours نتاعو، وربي ينجح الصغيرات الكل. باش نقدموا ممكن قراءة سريعة درجات حرارة قصوى المنتظره لليوم، واللي هي ممكن تعرف انخفاض طفيف مقارنة بالارقام نتاع امس. اليوم قد نسجلوا في تونس الكبرى 15 درجه، 13 في بنزرت، في زغوان، في جهة الوطن القبلي. حرارة ظهرا توصل المستوى ال 14 في مناطق الشمال الغربي، نتوقعوا تسجيل 13 في تبرقه، 12 في الكاف، في سليانه، 14 في باجه، في جندوبه، في مناطق الوسط اعلى الارقام باش تكون في سيدي بوزيد في القيروان 16 درجه، 13 في القاسرين، 15 في سوسة، 14 في المنستير وفي المهدية، وفي مناطق الجنوب الشرقي تقريبا في نفس المستوى. ممكن اليوم سجلوا 15 درجه في تطاوين، 16 في جابس، في صفاقس، في مدنين، واعلى ارقام باش تكون من نصيب الجنوب الغربي توزر 20، 17 في قفصه، 19 في قبلي. وناخذ بالاسباب باعتبار انه الليلة القادمة درجه حرارة تعتبر نسبيا منخفضة تقريبا دون 10 درجات في اغلب الجهات، اما ان شاء الله الدفء قادم تفاجئ بداية من يوم الجمعة باش نكونوا معنيين بارتفاع طفيف وتدريجي في درجات الحرارة وطقس بمواصفات ربيعيه خالصة. هذا ممكن عنوان الوضع الجوي خلال نهاية هذا الاسبوع باذن الله. مشكور، شكرا محرز على المعطيات الكل، ديما تقدم لنا بطريقة حلوة وتعجب برشا مشاهدين، عندك برشا des fans. الحمد لله ربي حببنا في خلقه وحبب خلقه فينا. يعطيك الصحة محرز، شكرا ليك مرة أخرى. احنا نواصلوا معاكم اليوم عدد فقرات في انتظاركم باش نتحدثوا في فقرة التغذية على رجيم القنارية. تعرفوا أنه الفصل هذايا اللي احنا توا موجودين فيه اللي هو فصل الشتاء، القنارية متوفرة بدرجات يعني بكميات كبيرة ونجموا نستغلوها. علاش لا؟ الناس اللي تحب تعمل رجيم والناس اللي تحب تتغذى وتتشبع بالكدا. اليوم نتحدثوا في اقتصادنا زادة على آليات الاستثمار والتجارة في اتجاه افريقيا باش نتحدثوا على فيتا 2020 وعديد من الفقرات. ايضا عنا الثقافة، عنا ايضا الصحة، برشا مواضيع في انتظاركم. انتم تتابعونا حتى للواحدة ظهرا. احنا باش نمشيو لدبارتنا لليوم باش نتعرفوا على الاكلة التونسية نتاعنا المعروفة في تونس بكمية يعني الناس الكل تحبها، اللي هي الكسكسي التونسي، لكن الكسكسي بالخرشف وبطريقة اخرى باش نطيبوها بعد قليل. مرة أخرى نقول صباح النور المدام سيفية، أهلا وسهلا ومرحبا بك. أول مرة تجي بحذانا، أول مرة محلاها اللبسة التقليدية نتاعك اللي لبستها، لبستنا التونسية. وسنة بعد شوية زاد نجي بحذاك باش نعرفوا الكيك نتاعنا كيفاش باش نحضروها لليوم. باش نبداو بالكسكسي. بالكسكسي، كسكسي قمح بالخرشف والفول الأخضر الجويد وقته تويكا. نبداو هذايا الفول الأخضر وهذا الخرشف قاعد يغلي، خاطر يلزمو يغلي شوية في الماء قبل ما نطيبوا به. اللي هو انت توا حطيت الخرشف يغلي في الماء، ما تزيدوش ملح، شوية قارص برك، شوية قارص باش ما يكحالش. وحطيت الماء يغلي، هذه طريقه صحية باش ما نقلوش زيت. نحطوا الماء يغلي شوية، يلزمو يبدا يغلي وبعد نزيدوا معاه شوية زيت زيتونه. انت توا حطيت الماء يغلي déjà من قبل، نصبوا فيه شوية زيت زيتونه. هذا يسمى طياب عازب من غير ما بالطريقة التقليدية اليوم. تقليدية بحته. حتى لهنا اللي نستعملوا فيها. هذه هذا مقفول نحاس زمني. زمني، قديش عنده هذا المقفول؟ هذا زهاز امي. تبارك الله، اكثر من 30 سنة يظهر لي. اكثر اكثر اكثر. نحطوا شوية ملح بعد الماء يغلي، نحطوا الزيت، شوية ملح، شوية فلفل اكحل. هذا يسمى طياب عازب. الماء يبدا يغلي بطبيعته، نحطوا شوية فلفل احمر، مغرفه نتاع ماكله هيك فلفل احمر. نعرف ديما يقليو الطماطم في الزيت قبل. هذايا اسمه طياب عازب. طريقه طياب أخرى. عازب يعني. طريقه اخرى، ماء وزيت. وتحط لفحات. ونحط لفحات. تويكا باش نحط الطماطم بما انه الماء يغلي. كي نحطوا الطماطم والماء يغلي ما تجيش قارصه الطماطم، ما تجينيش قارصه خاطر déjà الماء يغلي. نحركوا شوية باش تدخل اللفاحات بعضها، وبعد نرميو اللحم. هذا اسمه طياب عازب. وفما طريقه اخرى، تحب لفاحات تخلطها مع اللحم من قبل وتخليها قبل بساعه، معناها تركح هكاكا واللحم يدخل في اللفاحات نتاعو، ما فما حتى مشكل. هذا كل شيء مع بعضه يعني من هذا عازب يسمى عازب. ما هو تعرفوا الطريقة نتاع العزاب، كل شيء عندهم مزروب وكل شيء فيسع فيسع. وهذا من اي جهة بالضبط؟ نيه من دقه. من دقه، دقه. هذا كسكسي دقه. هذا كسكسي دقي. وبعد نحطوا الحمص ونخلوه يغلي. بعد ما يغلي نرموا الخرشف ونرموا الفول ونحطوا الكسكسي يتفور على روحه. به القمح. القمح نتاعنا. كسكسي القمح. شنو الفرق ما بين الكسكسي العادي نتاعنا وكسكسي القمح هذايا؟ الكسكسي العادي من السميد اللي نشروه من العطار، تشري سميد وتعمل عولتك على روحك. وهذا نستنوا احنا حتى للي نحصدوا القمح ونصفوا القمح اللي نحصدوه ونسربوه، معناها نحو منه تراب وبرشا حاجات اخرين، ونهزوه للطاحونه نرحوه ونغربلوه بالتقعيده، وبعد نجيبوا نساء، معناها نلموا نساء ونعاولوا كسكسي عولتنا. وهذا كسكسي شمسي، كسكسي الباجي، معناها الباجيه يعملوا كسكسي شمسي. كسكسي العوله. كسكسي العوله هذا يظل انتم مطيبوا كان بكسكسي العوله، ما تستعملوش الكسكسي الباكوات. جملة. احنا في تونس كان بكسكسي الباكوات يظل. هاي فرصة باش واحد يذوق الكسكسي القمح، الكسكسي العوله اللي مخدوم بداياتي انا وامي ومرت خالي وخالاتي، معناها نتلموا العيلة الكل ونعملوا العوله نتاعنا، وكل يوم نمشوا للدار باش نعاولوا. سيفية، انت اخترت لنا معناتها ابن اكله معروفة بها تونس اللي هي الكسكسي، لكن الطريقة نتاع الكسكسي الخاص بدقة اليوم نتحدثوا عليه، وطريقه الطبخ نتاعو بالخرشف. شنو المزايا نتاع الخرشف؟ علاش طيبوه بالخرشف؟ البنه شنو اللي تجي فيه الكسكسي؟ الخرشف عنده مزايا كبيرة برشا، دوال المعدة ودوال السكر، خاطر هو مر برشا يطيح السكر، والمعده معناها كي تاكلوا ما عادش عندك كالجاير وكل حراق والكل، وفما معناها يعاون تصفية الدم في الكبده، وبنين برشا، بنين برشا برشا برشا. وتشموا في ريحه الخرشف وهو قاعد يغلي، قاعد يخرج. انا نشم في ريحه القناريه. هذيك هي ريحه الخرشف. هذا خرشف معناها يطلع وحده في بعلي، يطلع sauvage، معناها يطلع وحده، واحنا يمشوا الرجال ينحوه ويجيبوا يبيعوه في هو برشا ناس ما تعرفش المزايا الحقيقة نتاع الخرشف، وثم اللي حتى معناتها يلوحوا، ما يقول لك عويد ما نستعملهمش، لكن هو عنده مزايا كبيرة، مزايا صحية كبيرة برشا. ما يبدلش المطعم. اي يجي فيه goût تاع الخرشف والفول، surtout اللي باش نطيبوا انا اليوم، فما ال goût تاع الخرشف والفول، تبدا معناها وقت اللي تبدا تاكل تتخيل روحك كونك انت في الحقل نتاع الخرشف ونتاع الفول. به الفول هذايا، الفول علاش ما خديتش الفول يعني العادي، معناتها الكعبة الحبة كاملة، علاش اخترت احنا خاطر في دقه تويك الفول بدا يبزغ نتاعنا، بدا هكا يولي، واحنا نطيبوه هكا خاطر يتاكل معناتها. اي ما هو تويكا طري معناها يتاكل بكله بكلاله ويجي بنين، خاطر مازال بدا نقولوا احنا ظفر القط، بدا يعمل في القرن، فهمتني؟ يا لالا يعطيك الصحة يا سيفيه، ومحلى اسمك على كل. عايشك عايشك. منين الاسم هذايا؟ اسم مماتي، اسم على اسم مماتي ام بابا. ربي يعطيكم الخير ويعطيكم الصحة ومحلاك. احنا باش نتبعوك. الاكلة هذه اكله تقليدية، او اللي ما يعرفهاش اليوم يتعرف عليها في برنامجنا، وحتى اللي يحب يطيب بطريقته ينجم يزيد الخرشف. ينجم يزيد الخرشف. باهي، باش نمشي بحذا سناء، باش نتحول بحذاك سناء. مرحبا فاطمة. انا احسن حاجة نحبها هي les gâteaux، اما ما ننجحش فيهم. بالحس ما ننجحش فيهم، خاطر يلزم ال quantité بالضبط. اذا كان ما تحطش الكمية معناتها كيما محددة بالضبط ما تنجحش العملية. اي صحيح، كما قلنا déjà ال pâtisserie فيها برشا exactitude، قواعد مضبوطين، juste الميزان وال technique. donc لهنا باش نعملوا génoise. donc قلنا اليوم ال dessert نتاعنا roulé chocolat nougat، يعني باش نعملوا mousse chocolat وباش نعملوا nougat وباش نحطوا في الجينواز وباش نروليوها ومن بعد نزينوها من برا تشوفوا حاجة مزيانه وبنينه. donc احنا باش نبداو بالجينواز اللي هي فيها 4 كعبات عظم، فيها 90 غرام سكر، السكر العادي نتاعنا. 90 غرام. 90 غرام. انا خاطر ما نعرفش كيفاش نقيسها 90 غرام اذا كان مش بال doseur او معناتها الحكار شطر صحفه. voilà، في الكبر هذايا شطر صحفه. السكر انا نقصت هوني، هو normalement 100 غرام، معناتها تنجم تعمل 80، تنجم تعمل 100، معناتها انت باش ما تبديش حلوة ياسر. عندنا لهنا 100 غرام فرينه وعندنا شوية سكر vanille. voilà، donc باش نبداو اول حاجة بالعظم. donc نحطوا العظم في ال batteur نتاعنا ونحطوا presque قد السكر قد الفرينة. presque، اي presque. donc وهذايا السكر والسكر الفانيليا، ونبداو نخلطوا نركضوا في الجينواز نتاعنا. donc voilà، حطيناها مستوية. ما هو الحاجات هذوما مضبوطين ياسر. donc هذول ما ركبناهش مليح، نعاودوا نركبوها. voilà. très bien. voilà، بالطبيعة في الدار اذا كان عندكم ال batteur الاخر ال manuel نجموا نستعملوه، ولا حتى ساعات الماكينة هذه تعطل. انا اي ساعات في الدار ما نستعملهاش برشا الحقيقه، ديما ال batteur الصغيرة الاخر يساعد. اي صحيح، اي صحيح، يمكن تزارب شوية، لكن حتى الاخر نجموا نستعملوه. بالطبيعة نخليو العظام يطلع بالكدا حتى لين يبيض، نقولوا بالفرنسي techniquement blanchir les os، يعني العظام لهنا يولي عاطي شوية على الابيض، ومن بعد نزيدوا الفرينة اللي المغربله. d'accord، لهنا الجينواز نتاعنا من غير خميره. voilà. اي من غير خميره معناتها تطلع. تطلع، اي تطلع. شنو l'astuce؟ ثم astuce معينة ولا لا؟ يلزمنا نركضوا بالكدا العظام. نشم في ريحه الخرشف بالحق تقول قناريه. باش نحكيو على ريجيم القناريه في الحصة. احنا باش نتعرضوا شوية الفوائد الخرشف زاده مع اخصائية التغذية. احنا وقت اللي تغلي الصوص شوية نصبوا الخرشف بالماء نتاعو. حركوها هذه شوية. اي حركتها. تشم في ريحه الفلفل الدياري ولا ذولي زاد التطيب في النحاس عنده goût خاص، اي مش كيف التطيب في الحاجات الاخرين. ميرسي. الجينواز يلزمنا نستناوها حتى لين تتركز مليح. donc هوني فاطمة من بعد ما يطلع بالكدا العظم والسكر باش نزيدوا الفرينة، من بعد باش نصبوها في الطبق نتاعنا نتاع ال four، نحطوا papier cuisson بالطبيعة ونحطوها في ال four على درجه 180 لمدة 7 دقائق، معناتها max اقل من درجين. وديما نقول احنا وال four نتاعنا لازمك تقعد تتبع جينواز، كي تحمر شوية c'est bon génoise تاعي طابت نجم نخرجها، ما حاجتش بها طيبة ياسر على خاطر باش نروليها خاف لا تتكسر. donc voilà هذا هو. ومن بعد تحضر لها الكريمة انت. ومن بعد نحضروا ال mousse chocolat. ال mousse chocolat ما تحضرها كان ما نرجع بحذاك. بالطبيعة تهنى حاجة مهمة باش نشوفوها على قليله. تهنى. العملية سهلة برشا. هذا الكسكسي نتاعنا قاعد يطيب كسكسي بالخرشف. من جهة دقه تحديدا. سيفيه وكا حطت الخرشف في المرقه نتاع الكسكسي. كسكسي بالماء نتاعو، خاطر غسلته وغليته قبل، بالماء نتاعو يلزمك تحطه. التنظيف نتاع الخرشف يتنحى كالقشره البرانيه. اي التنظيف في بالي فيها خاطر حرشه شوية. حرشه، والبارح انا نظفت شوي فيها شوك. وحرشه، ويلزمك تنحي كسلوك نتاعو، خاطر فما كسلوك ما يخلوهوش يطيب. لازمك تنحي شوية من فوق وتعمل هكا السلوك الكل يخرج معاه. كعبة الخرشف هو بنين راهو، هو اللي surtout الدخلاني بتاع الخرشف بنين، مرمي فيه goût بنين برشا. شنو باش تزيد؟ باش نزيدوا الفول بعد شوية وقت اللي يغلي، نزيدوا الفول ونحطوا نفوروا الكسكس. الكسكسي هات نجيو للتفوير الكسكسي، خاطر برشا عباد ما يعرفوش كيفاش تجيك الحبة حبه نتاع الكسكسي، كيفاش تسقيه ولا كيفاش تخدمه؟ نحطه direct يتفور من غير ما تحط له زيت وماء. لا لا، خاطر الكسكسي القمح ماهوش كيف الكسكسي الاخر، ما لازمكش تعمل له الزيت باش يشرب المرقه نتاعو. تحطه يتفور كيما هو هكا، كيف ما هو تحطه يتفور كيف ما هو، وتحط الماء سخون à côté. بعد وقت اللي تشوفوا الفار طلع من فوق، ال vapeur طلعت من فوق، تسقيه 3 مرات بالماء سخون، خاطر هو حبه القمح يبدا خشين. كيفاش تهبطوا والا هو؟ لا لا لا، تهبطوا تبدلوا، احنا نقولوا تبدل الكسكسي. توا بعد كي نجي نبدل نقول لكم راني باش نبدل الكسكسي ونفوروا مرتين، خاطر هذا كسكسي شمسي يتفور مرتين. معناتها الكسكسي يتحط كيما هو. قداش تقعد التفويره الاولى؟ ربع ساعة هكا؟ هكاكا هكاكا، معناتها يتفور على مرتين ثلاثة انتم نجموا. لا لا، مرتين ويتبدل بالماء سخون. بالماء سخون. به هذوما الطرق معناتها اللي تعتمدوهم باش يجي كسكسي بنين، باش يجي كسكسي بنين ان شاء الله. والجينواز نتاعنا بالطبيعة قاعدة تتركز وقاعدة تبيض، juste باش نزيدوها الفرينة المغربله، نغربلوها وبعد نزيدوها. ومن بعديك ندخلوا لل four، نحطوا في ال papier cuisson، نحطوا على ال papier cuisson، donc نحلوها بالكدا على طبقنا، نحطوها في ال four كما قلنا على درجه 180 لمدة 7 دقائق. يعطيك الصحة سناء، شيف سناء، يعطيك الصحة أيضا شيف سيفية. أنتم ما تبعدوش برشا، اقعدوا معنا باش نمشيو نعملوا شوية sport، رياضة للجميع، ثم نرجعوا لكم نتحدثوا على العناد عند الأطفال. مرحبا بكم في برنامج صباحكم تونسي. أنا محمد براتلي. اليوم باش نعملوا مع بعضنا une séance de HIIT. Donc on va faire 3 mouvements, 3 exercices. L'exercice الأولاني باش نطلعوا شوية في ال rythme cardiaque. L'exercice الثاني باش نهبطوا نعملوا la ceinture abdominale. Et le troisième mouvement باش نخدموا les squats, باش نخدموا quadriceps. OK? On commence avec l'élévation de genoux, 30 secondes et une petite récupération de 10 secondes. On commence. Allez, 30 secondes. Élévation de genoux. ديما كالعادة نستعمل اليدين. طلع نحاول les genoux le maximum. Et on garde le rythme. 4, 3, 2, 1. Petite pause de 10 secondes et نتعدى le deuxième exercice. Donc, position planche. نعمل 8 mouvements de mountain climbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et je touche les épaules, une fois à droite, une fois à gauche, pendant 30 secondes. 8 fois et épaule droite, gauche. وقت اللي باش نعمل mountain climbers et je touche le bras droite ou gauche, نحاول ما ندورش لا على اليمين لا على اليسار. نكبس les abdominaux بالكدا. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, droite, gauche. Ok. Troisième mouvement, on va faire des squats. 3 squats normal et le quatrième explosif. Donc, les deux bras au niveau de quadriceps. 1, 2, 3. La quatrième, extension complète. 1, 2, 3. La quatrième, avec un saut. 2, 3, 4. Il faut 2, 3. Quatrième, extension complète. 2, 3. Donc, ces trois mouvements, نجمو نعملوهم 30 secondes et une récupération de 10 secondes ou bien une récupération de 30 secondes. نعملوهم 3 fois. Chaque mouvement, chaque exercice, نعاودو 3 fois. يعطيكم الصحة. Donc, إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا في ال séance نتاع اليوم اللي هي HIIT. ال séance هذه ما تستحقش حتى équipement، juste نستعملوا ال poids du corps نتاعنا، نجموا نحرقوا بها beaucoup de calories ونعملوا renforcement نتاع tout le corps entier. ان شاء الله نراوكم المرة الجاية في ال séance الجاية ويعطيكم الصحة. رجعنا معكم البلاتو صباحكم تونسي ونتحدثوا coaching. اليوم نتحدثوا على العناد عند الأطفال. تعرفوا في مرحلة معينة برشا صغار يبداو يعاندوا خاصة في والديهم، وتبدا هذيك صحة الراس. برشا والدين ما يعرفوش كيفاش يتعاملوا معاها، واحيانا يمشيوا لدرجة العقاب اللي انا ديما نقول لكم ما تعملوهاش، اللي هي اما تضربوهم ولا تصيحوا عليهم والا تقارنوهم. الحاجات هذيا كيفاش نتخلاو عليها ونتجنبوها، لكن خاصة كيفاش نتعاملوا مع عناد الطفل. باش نتحدثوا في اكثر تفاصيل نقولوا صباح النور لبنى بدوي. صباح الورد، صباح الياسمين. اليوم باش نحكيو على عناد الاطفال، وهي حاجة انا نحبها برشا، ال sujet هذا بالذات نحبه برشا. عليه؟ على خاطر العناد عند الاطفال. هات نفهم شكون هو هالطفل العنيد هذا. الطفل العنيد هو الطفل اللي هو عنده قدرات وعنده مهارات عالية وعنده تقديره الذاتي عالي على الاخر. للأسف الشديد احنا تستانسنا انه احنا يلزمنا نحكمه، احنا يلزمنا نخليه الصغير هذاك نمشيوه كيف ما نحبه احنا. هيك نفهموا من الاول، هل انه العناد عند الطفل حالة طبيعية موجودة عند كل الأطفال، وإلا معناتها نوعية معينة متاع أطفال عندهم خصوصية في الطبيعة متاعهم تخليهم ياسر عنيدية نقولوا احنا؟ به أول حاجة يلزمنا نعرفوا إنه العناد هذه حاجة طبيعية موجودة في أطفالنا الكل، وإذا كان هو ما عندوش ولو نقول أنا طريف من العناد هذاك، فتأكد إنه شخصيته باش تكون معناها مسموح لها إنها هي تدخل تحت أي شخص آخر. شنو معناها العناد؟ العناد هو يبدا فك الفترة نتاع العمر الصغيرة، نبداو نلاحظوا انه الصغير يعاند معانا، حاجة نحبوا نعملوها احنا لكن هو يفكها، حاجة نحب احنا نخليوه نقروا احنا في بلاصته لكن هو يقرر، لكن بعمر صغير. تبدا مك سنوات العمر الصغيرة، من يعني حتى من 8 من 9 شهور، من العام، من العامين، واحنا نبداو نلاحظوا. يقول لك العناد لو كان ماهوش موجود في شخصنا راهو تأكد انه احنا نكونوا شخصيات مستساغه، معناها اي حاجة اي واحد ينجم يحكم فينا، اي واحد ينجم يهزنا للطريق احنا ما حاجتناش بيه. العناد مهم على الاخر، يلزم يكون موجود يا فاطمة. الطفل ولا الطفلة اللي تلقى الطبيعة نتاعو عنيدي، مثلا تقول له ما تعملش كل حاجة، لا يصحح راسه ويعمل كان اللي يحب، كيفاش نتعاملوا معه؟ به أول حاجة اكتشفنا إنه الأطفال اللي عندهم العناد فيه جرعة عالية، يعني فما نسبة عالية من العناد. اكتشفنا إنه الطفل هذاك عنده تقدير الذاتي عالي لروحه. شنو معناها؟ يعني يرى روحه ملك، يرى روحه أمير، يرى إنه هو عنده الشخصية، قادر إنه هو يفعل القرار نتاعو، قادر إنه هو يختار. فهنا يلزمنا نردوا بالنا، احنا محتاجينهم الأطفال هذوك. الطفل القائد احنا نقولوا نسميوه قائد، هو محتاجينهم بالحق راهو في حياتنا، على خاطر ربط العناد بالقيادة. Oui معناتها بالضرورة، معناتها الصغير اللي يكون عنادي يطلع ممكن نهار اخر قائد. بالطبيعة احنا عدينا ثم تجارب عملناها، خذينا البصمات بتاع الاطفال العنايدين واللي سلوكهم عنيد، عندهم سلوكات عنايدين، وحتى في المدرسة يلقاو صعوبات معاهم، لانه الطفل العنيد عادة عنده الجرأة انه يرجع، انه يرد. الطفل العنيد عنده جرأة انه هو يقرر ويمشي في قراره. فوقت كي شفنا نلقاو انه تقديرهم الذاتي عالي على الاخر، يرى في روحه انه هو قادر انه هو يقرر ويختار، وقادر عنده رؤية خاصة به. فنحن شو نقولوا للناس اللي تتعامل مع اطفالها، خاصة اللي عنده العناد هذه؟ اول حاجة اني انا نحترمه. لكن برشا والدين يقول لك ما يسمعش الكلام، يمشيوا للضرب. اي شو الكلمة اللي قلت انت، ما يسمعش الكلام. علاش انا ما نحاوروش؟ علاش انا ما نشوفش نسبه العناد اللي عنده هذيك في اني انا نخليه يتمتع باخذ القرار؟ مهم جدا اليوم احنا نعيشوا في مستوى معناها متاع ثقافي ووعي متطور على الاخر، خاصة اطفالنا راهم تولدوا في عصر كله تطور تكنولوجيا. فانا نسمح له انه هو يقرر، نسمح له انه هو ياخذ المسؤولية. الطفل العنيد يلزمني نحترمه، يلزمني نحكي معاه ند لند، نحطه معايا قدامي ونحكي معاه، نشوف وجهة النظر متاعه وين ماشية، ثم نسمح له انه هو يقرر في تعديل القرار. اذا كان انا مثلا امه لقيت انه القرار متاعه ينجم يضره، فانا يلزمني نحكي معاه ونوريه وين ينجم يغلط، وين ينجم يقف، شنو الحاجات اللي تنجم تضره، شنو الحاجات اللي تنجم تفيده. ويلزمني كي يبدا قراره ممتاز يلزمني نقول له يعطيك الصحة. مهم برشا اللي قلته الكل، لكن المشكل انه ماهوش قاعد يصير وماهوش قاعد يتطبق، والوالدين برشا ما يفهموش شنو معناتها صغير يعاند وعلاش يعاند، خاصة يقول لك ما يسمعش الكلام والا قاعد يتمرد. لهنا السؤال اللي حبيت نطرحه، علاش هو يعاند؟ هل في الطبيعة الشخصية متاع الطفل؟ أكيد. وإلا يتبنى معاه وقت اللي يتولد، يتبنى معاه العناد، وإلا والديه قبل زاد هما في صغرهم كانوا يعاندوا. هل العناد حاجة باهية وإلا لا؟ شوف، العناد ماهوش سلبي. وقتاش يولي سلبي؟ وقت اللي بتدخلاتنا احنا وممارساتنا احنا مع أطفالنا اللي فيها العنف اللي حكيت عليه، اللي فيها الضرب، اللي فيها الصياح، يتحول إلى سلوك غير إيجابي، ما نحبش نقول سلوك آخر. فكل ما احنا صعدنا وعاملنا أطفالنا بالند، يعني هو عاند أنا نعاند، في بعض الأحيان نلقاو الأولياء هما اللي عاندوا مع صغارهم، ما نلقاوهمش يعاملوا صغارهم فك العمر نتاعو وهكا يطيح شوية معاه ويسمعوا ويحطوا قدامه. لا، نلقاوه البو يحب يحكم، تعرف عليه؟ لانه هو يحب يشوف التصويره نتاعو، يحب يشوف السلطة، خاطر سلطوي، يحب ينفذ السلطة نتاعو. الام زاده في بعض الاحيان تراها اللي هي انتهاك لبلاصتها في الدار، لكن هذا ماهوش صحيح فاطمة. اليوم يلزمنا نتغيروا، اساليب التربية لازمها تتبدل، يلزمنا صغارنا في الدار يلزمنا نعرفوا كيفاش نعاملهم. حتى في المدرسة الطفل العنيد يتعرض لبرشا برشا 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 عنف، سواء لفظي ولا حتى نتماداو حتى للضرب من عند المعلم نتاعو. اليوم لازمها تتبدل نظرتنا للطفل العنيد، تعرف عليه؟ لأن السلوكات هذيك لو كان ندرسوها ولو كان ناخذوا الصغير بالسياسة ولو كان نفهموه ونحاولوا كيفاش نستجيبوا الحاجات هو يحبها وما فيهاش ضرر، فإن أنا باش نخلق طفل قادر على انه يختار، قادر على انه يعبر، يوصل صوته. احنا رينا في برشا مناسبات انه الطفل كي يعبر ويرد الفعل ويقول لا ويرفض، الطفل هذاك يتعاقب. هو هذا هو اللي باش نسألك عليه، شنو الفرق ما بين الصغير العنايدي والصغير اللي ديما يقول لا، ديما رفض؟ خاطر la notion تاع لا يظل عندها ال connotation تاعها في ال psychologie. اكيد اكيد. اللي حبيت نعرفه شنو الفرق ما بين انه يعاند، مثلا تقول له هز هذيك الحاجة من فوق الطاولة، هو ديما يقول لك لا، وما بين انه معناتها اي حاجة انت تقول عليها هو يعمل عكسها. به، ثم حاجة انت اشرت لها ممتازة على الاخر. ثم اطفال كي يترباو من الصغرى احنا نعودوهم بطريقتنا السلبية، باش نقولش حاجة اخرى. شنو نعملوا وقت اللي صغير؟ نعيشوه في اطار ردود الافعال. شو معناها ردة الفعل؟ يعني مثلا الطفل هذاك ما هزش الحاجة، نقول له هز مثلا الكاس، يهز الكاس ça va، ما يهزش الكاس انا نعاقبه. وقت اللي ندخلوا في دائرة العقاب يولي السلوك نتاعو direct يولي سلبي، يعني اي حاجة باش تطلبها منه باش يقول لك لا. هل من الافضل في الحالات هذوما مع الصغير اللي عاند برشا، والا الصغير اللي صحح راسه، ولا الصغير اللي ديما يرفض اللي انت تامروا به خاطر يشوفهم نوعا ما من الاوامر، هل من الافضل لهنا انك تتجاهله؟ معناتها وكأنك ما سمعتوش، وكأنك ما سمعتش الرد نتاعو، وكأنه ما قمتش بأمره، كيفاش تتعامل معه؟ به، أنا ضد التجاهل. إني أنا نتجاهل طفلي ولا نتجاهل أي طفل، هذا خايب برشا وعنده عواقب وخيمة. علاش؟ لانه ماهوش باش يسمح في تطور العلاقة بين الاب والطفل والا الام والطفل، ماهوش باش يسمح بتطور العلاقة للايجابي. شنو تعمل لبنى؟ يلزم الحوار، يلزم نصحبه، يلزم انا وطفلي اصدقاء. لكن اذا كان الصغير عنايدي تنجم تصاحبه وتتحاور معاه وتحكي معاه وتهبط المستوى، ديما عنايدي. اتنقل لك الاطفال هذوما اللي تحكي عليهم انت ممتازين على الاخر، ونعاود ونكررها، وقت اللي باش يلقى نقول انا المساحة اللي هو باش يتواجد فيها والمساحة اللي هو باش يلقى فيها روحه معاك، فتاكد يا فاطمة انه باش يوصل يحرم من الطرف الاخر. باش نقول لكم حاجة، وقت اللي نحترم الطفل راه باش يحترمني، وقت اللي باش نقدره راه باش يقدرني، وقت اللي باش نعطيه مجال حرية انه هو الامر اللي قرره ولا القرار اللي اتخذه يلقاه موجود، راهو باش يخزر لك انك انت عاملته كانسان عنده قيمة وعنده قدر. فالصغير راهو ذكي على الاخر، يعرف كيفاش يزعجك ويعرف كيفاش هو يحافظ على وجوده. شكرا لك لبنى بدوي، الحقيقة الحديث معك ممتع وشيق. شكرا يا فاطمة، عطيت برشا des astuces للوالدين اللي قاعدين يتفرجوا فينا ويتابعونا. اكيد انتم تقعدوا اوفياء لبرنامجنا، واحنا ايضا نتفاعلوا مع المواضيع اللي انتم تقترحوهم. شكرا لك مرة اخرى. يا فاطمة، اعرفوا كيفاش تتعاملوا خاصة مع أكيد. اطفالكم اللي يكون عندهم نوعا من العناد والتقدير الذاتي هو أهم حاجة. احنا نواصلوا معاكم بعد قليل باش تمشيوا معنا في جولة في مدينة باجة، لكن قبل هذا باش خليكم مع نغم يجيكم بصوت بديعة بوحريسي. فقرة مع الحدث لليوم نتناول فيها أبرز العناوين الصحفية ليوم الخميس 6 فيفري، واليوم ذكرى اغتيال الشهيد شكري بالعيد، ولنا عودة للحديث في أكثر التفاصيل عن ذكرى اغتيال الشهيد شكري بالعيد. نحب نرحب بنزار مقني الصحفي والمحلل والناقد السياسي. أهلا وسهلا ومرحبا بك. أهلا وسهلا، عايشك فاطمة. شكرا نزار. احنا باش نرجعوا على أحداث الشأن العام وكل ما يتم تداوله في الكواليس السياسية والكواليس الوطنية. والعنوان الأول من مقال يجينا من جريدة الشروق بعنوان في مسيرة رافضة لصفقة القرن، الشعب يريد تجريم التطبيع. عاد هذا المقال الذي تناولته الشروق إلى المسيرة التي أعدها الاتحاد العام التونسي للشغل، وكانت مسيرة حاشدة أمس انطلاقا من بطحاء محمد علي مقر الاتحاد العام التونسي للشغل نحو شارع الثورة، شارع الحبيب بورقيبة. وكانت هناك يعني عديد الشعارات التي رفعت، منها أبرزها الشعب يريد تجريم التطبيع، وذلك ردا على صفقة القرن التي أعلنها الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. ويعني كان في إعلانها كان معه رئيس الوزراء كيان الصهيوني بنيامين نتنياهو. وهذا هذه يعني تعبيرة من الشارع التونسي، تعبيرة شعبية من العمق الشعبي حول رفض مثل هذه الصفقة، صفقة القرن، وهي صفقة مخزية للأسف وتضرب كل حقوق الشعب الفلسطيني في دولة مستقبلية على حدود 5 جوان 1967 وعاصمتها القدس. نزار، بماذا جوبهت لدى المجتمع الدولي صفقة القرن ولدى الشعوب العربية عامة؟ هي جوبهت بالرفض كذلك، سواء كانت شعبيا كذلك أو رسميا، فيما عدا بعض يعني الدول التي نوهت بمثل هذه الصفقة. لكن فيما بعد كان هناك إجماع عربي في الجامعة العربية حول رفض مثل هذه الصفقة، ويعني أنها ضد كل التسويات التي تم التفاهم حولها دوليا منذ اتفاقية أوسلو واتفاقية مدريد التي وضعت مسارا لتسوية نهائية وسياسية للمسار الفلسطيني وفق 4 نقاط كنا ذكرناها: القدس الشرقية عاصمة لفلسطين، وحدود الدولة حدود 5 جوان 67، وكذلك عودة اللاجئين، ويعني أن تكون حدود دولة ذات سيادة وليست لها وصاية أمنية من قبل يعني الكيان الصهيوني. وهذه كل هذه النقاط ضربتها صفقة ترامب التي أرادت أن يعني تقايض الأرض بالأموال الممنوحة من خلال هذه الصفقة. والأموال الممنوحة للأسف هي أموال في الأساس أموال من دول الخليج، من البحرين والإمارات وكذلك العربية السعودية وغيرها، هي التي ستمنح الأموال مقابل أنه يتمتع الكيان الصهيوني بأراضي المستوطنات الموجودة في الضفة الغربية، وكذلك يعني مقابل مشاريع يعني بنية تحتية مثل جسور وكذلك أنفاق يعني للربط بين مختلف الأراضي يعني التي أسندت للسلطة الفلسطينية على أساس هذه الصفقة. وهذه الأموال يعني قرابة 55 مليار دولار، لكن الرفض كان رفضا قاطعا شعبيا، سواء كان من الدول العربية وكذلك حتى من الدول الأخرى مثل الاتحاد الأوروبي الذي عبر عن رفضه لمثل هذه الصفقة لنفس الأسباب التي ذكرناها آنفا. وكذلك هناك رفض تركي، رفض من روسيا، كذلك رفض من إيران، رفض كذلك حتى من أقصى الشرق من الصين وغيرها من الدول العالم. هنا أريد أن أنوه بأن تونس وأندونيسيا وزعت مشروع قرار لإدانة صفقة القرن في مجلس الأمن الدولي، ويبدو أنه اليوم الخميس سوف يتم يعني التداول في مثل هذا المشروع القرار. هل نتوقع أن يتم تمرير صفقة القرن؟ لا نتوقع ذلك، لأنه سوف يكون هناك فيتو أمريكي ضد هذا المشروع، مشروع قرار. في مقابل من طرف من يعني الفيتو الأمريكي؟ من قبل يعني الولايات المتحدة الأمريكية على الأقل، إذ لم نقل أن هناك يمكن يكون فما فيتو حتى بريطاني حول هذا المشروع، خاصة أنه الموقف البريطاني يمكن منحاز أكثر نحو يعني الإدارة الأمريكية، إدارة ترامب. وكذلك نذكر أن صهر الرئيس الأمريكي ومستشاره الخاص والأول كوشنير سوف يكون موجود اليوم في مجلس الأمن ليعلن أو ليفسر يعني ماهيات صفقة القرن. يعني كوشنير هو اللي يطلع بها. هو كوشنير هو الذي صهر ترامب، هو مهندس هذه صفقة القرن، لكنها صفقة ساقطة وصفقة لا يمكن أن تستجيب لأهم المعايير يعني المسار السياسي النهائي للقضية الفلسطينية. نزار، قبل ما نكملوا العناوين الصحفية باش نمشي معاك في جولة لمدينة باجة وين موجودة زميلتنا زهرة فضلي على عين المكان. تعرف streaming ناخذه هو الأول. صباح النور زهرة، أنت موجودة في باجة، أعطينا أكثر تفاصيل وين موجودة بالضبط وتقدم لنا الضيوف اللي معاك. صباح الخير فاطمة، وصباح الخير لكل متابعي القناة الوطنية. نحن اليوم صباحنا تونسي باجي، خاطر موجودين في باجة، وكما نقولوا باجة نقولوا بالطبيعة الأجبان وقوتة باجة. معنا سي المولدي بوقرة صاحب مصنع للأجبان، باش ناخذوا معاه حول يعني كيفاش الجبن اللي هو يميز جهة باجة، كيفاش توارثته العائلات الباجية، وكيفاش ولا يعني حاجة مميزة للجهة هذه. عسلامة سي مولدي. مرحبا بكم ومرحبا بالقناة الوطنية، قناتنا اللي كبرنا معاها. باهي الأجبان يعني توارثها يعني في كل دار يعني نصنع الأجبان، الوالدة الجدة يعني توارثناه، ومع طول المدة توارثناه على المستعمر، مثلا منهم الطلاين، منهم اليهود، منهم بشوية بشوية طورناه، فهمتني، اللي وصل يعني عنده الصبغة نتاع باجة، صبغة الباجية. صبغة الباجية شنو هو مثلا يميز جبن باجة على الأجبان الأخرى الموجودة في الجهات الأخرى؟ علاش العباد تجي بالذمة الباجة باش تاخذ جبن؟ وربي سبحانه كل ولاية مميزها بطابع خاص بها. نحن باجة من جملة الحكاية هذه عندنا الأجبان. الأجبان شو معناتها؟ معناتها الأجبان اللي توارثناها وبعديك نحن زدنا طورناها. مثال نجم تحب نوريك يعني شنو اللي عندنا مثلا أجبان. أول ما بدينا يعني ورثناها على أجدادنا، هو جبن العادي هذايا مع طريف مالح مع طريف سمن مع كذا، بشوية بشوية مع الطلاين ولات موتزاريلا، ولا عندنا سمن، ولا عندنا اسمها الزبدة العربي نصنعوها لرواحنا. معناتها بشوية بشوية وصلنا نعمل برشا حاجات، بدلنا les poules نخدموا فيهم، نعملوا des variétés، كل مرة نبدلوا حكاية. مثلا كيف هكا الجبن هذا شنو معمول فيه؟ يظهر لي فلفل اكحل. فلفل اكحل يعطيك الصحة. وليت فما يظهر لي قوطه والا جبن هذاك المعمول بالكليله، بالزعتر بال persil بالفلفل الاكحل. واحنا نخدموا مع، ما نخدموش مع باجة بركة، نخدموا مع تونس الكبرى، يعني تونس الكبرى والجمهوريه كاملة. علاه التوانسة يشتهيو ديما الحاجة الاصيلة اللي هي الاصيلة، يعني كل ما هو حاجة يعني اصلية، لا فيها préparation لا فيها حتى، يعني يمشيو direct الحاجة من البقرة من يعني طبيعية. طبيعية يعطيك الصحة. نحبوا نعرفوا نحن الاجبان فما مختلفة، قلت لي فما اللي معمول بالفلفل الاكحل وفما بالكليل وفما بالزعتر. طريقه الاعداد ولا طبخ الجبن هذايا كيف كيف والا يختلف من نوع لنوع؟ مثلا مالح وحده ولا هو يختلف بالطبيعة، هو باش يوصل كيما النوع هذايا من هذا يختلف، ويختلف زاد في المكان اللي يعني تخدم فيه. مثلا ثم ناس تخدموا طريقه تقليدية كما قبل العربي، ثم ناس دخلت semi-industriel، ثم اللي عندها ال industriel معناتها يخدم chaudière، يخدم حاجة بال pasteau، الحليب يتعقم. وصلنا لمراحل تحفونا في باجة، ولات العباد عندها ثقة في ال produit، تجي خاصة في رمضان ما شاء الله، في الرحلات من سوسة من مهديه من كل بلاد من صفاقس يجيو بالذمه باش يشريو، يعني car كاملة تهبط juste باش يشريو ال produits هذوما اللي هما الاجبان نتاعنا والمخارق زلابيه، كل ما حاجة تعرفت بها باجة. يعطيك الصحة سي المولدي. كما نشوفوا فاطمة يعني ما شاء الله انواع نتاع اجبان. نحب نعرف فقط انه في باجة الاكلات فما اساسية معمولة بالجبن الخاص للتطيب والا للزينة في السلايط بالضبط، والا العائلات تختلف يعني كل واحدة وعاداتها. دخلت مثلا عندنا اجبان ما نجم يطيبوا كان بها هي، مثلا ثم معنا trois en un نخدموا فيها موتزاريلا فوندون ومعها نوع تاع جبن مالح هكايا، كي تحطها تخدم بها مثلا تعمل بها بيتزا، تعمل بها لازانيا، تعمل بها بريك، تعمل بها طاجين. ريغوتا كانت اكله عادية، ريغوتا طريف عسل فوق منها الصباح، بشوية بشوية تطورت دخلوها في الطاجين، تنجم طيب طاجين بالريغوتا محلاه ما شاء الله. وكل واحدة ويدياتها مصلي على النبي، يعني تزيد تعطي ال plus بيديها. يعطيك الصحة سي المولدي. فاطمة هذه كانت نقطتنا الخارجية، حبينا نعمل نطلع على حاجة من خاصيات جهة باجة. ما شاء الله من اللي جينا من تونس في اتجاه باجة الاخضرار وجمال الطبيعة، نزيد نشوفوا جمال الأجبان وبنتها، في انتظار أن بعد قليل نتقابلوا في نقطة خارجية أخرى وفي خاصية من خصائص جهة باجة. ولكن الكلمة فاطمة وللبلاتو. شكرا لك زهرة. معروفة جهة باجة خاصة بالأجبان وبالإنتاج متاع الأجبان. الاجبان، واحنا ديما نتحدثوا على امكانيات التصدير، لانه اليوم جبن باجة قاعد يصدر في ايطاليا وفي بلدان اخرى، وهذايا مهم جدا. نستناوك ايضا في نقطة ثانية باش تكون معنا ايضا من باجة، لكن باش نتحدثوا على منتوج اخر. احنا نرجع معكم نتحدثوا على عناوين الصحف والمقالات اللي كتبتهم الجرايد التونسية مع نزار. نزار، كنا مع جريدة الشروق وتحدثنا على صفقة القرن وكوشنير اللي معناتها المهندس نتاع صفقة القرن، اللي حبيت نسأله لهنا. يعني معناتها القضية الفلسطينية معناتها عندها سنين، وهما الفلسطينيين يعانيوا أكثر من 70 سنة، يعني أكثر من 70 سنة صحيح. والكيان الصهيوني كيفاش معناتها يغتصب ويحتل يوميا في الأراضي نتاعهم، لكن من قبل عمرنا ما شفنا معناتها يعني initiative من الجانب الأمريكي، يعني هبة وكأنه معناتها باش يعمل حاجة. دائما نسمعوا معناتها فرضيات السلم وليعم السلام يعني في المنطقة، لكن اللي خرج به دونالد ترامب كان يعني بمثابة صدمة للعالم اجمع، يعني نعم. سواء كان للعرب والا للعالم ايضا الغربي الاوروبي، اللي هو معناتها القدس اللي اسندها بصفة كليه لاسرائيل، وايضا معناتها صفقة القرن هذه اللي يحب يمررها. وين ماشية الامور يعني بصفتك، يعني معناتها عندك الكواليس يعني على المستوى الدولي، تعرف شنو قاعد صاير من علاقات ومن هندسة ومن يعني وين ماشية الامور؟ اولا انه الاسباب الحقيقية وراء اعلان دونالد ترامب في مثل هذا التوقيت حول صفقة القرن في جانبها السياسي هو اولا جانب انتخابي، لانه كما نعرفوا سنة 2020 باش تشهد انتخابات رئاسيه امريكية، هذا اولا. ثانيا جانب انتخابي كذلك لصالح اليمين يعني الصهيوني، وخاصة اللي يمثلوا خاصة بنيامين نتنياهو، كذلك هو جانب انتخابي لصالح بنيامين نتنياهو في الإعلان حول هذه الصفقة. هو جانب أولا انتخابي بحت. ثانيا هو يريد أن يقول للعالم أن أمريكا ما زالت هي القوة الأولى في العالم، ويجب أن تفرض صيغتها التي تلائمها للسلام في الشرق الأوسط، وأن جميع خيوط اللعبة السياسية الدولية ما زالت، وخاصة في الصراع، صراع الأم في الشرق الأوسط، وهو الصراع العربي الإسرائيلي، ما زالت تلابيب وخيوطه في يد يعني الأمريكي وليس في يد القوى الأخرى في العالم. لذلك وجدنا أن أوروبا عبرت عن رفضها لمثل هذه الخطة، وكذلك روسيا عبرت عن رفضها لمثل هذه الخطة، وبالتالي فإنه لا أرى أن لهذه الخطة مستقبل في القادم، لأنه بنفس يعني بنفس هذا الرفض سوف يكون فيتو روسي أوروبي في موجود في مجلس الأمن ضد هذه الخطة، الخطة الأمريكية. احنا بالنسبة لنا تبقى القدس عاصمة فلسطين مهما فعلوا، مهما احتلوا، مهما اغتصبوا، مهما زيفوا كل الحقائق، الناس الكل تعرف أنه القدس هي عاصمة فلسطين. نمشيو لجريدة المغرب. ذهبت إلى الصراع الآخر، صراع في تونس، صراع حول يعني تشكيل الحكومة التونسية، وسط تخبط الثنائي قيس سعيد وليس الفخفاخ، النهضة تستعيد أوراق اللعبة السياسية. هنا يرجع بنا يعني زياد كريشان في مقاله في المغرب حول يعني كيف أن حركة المغرب غيرت يعني توازنات اللعبة السياسية من طرف يمكن الضغط عليه إلى طرف يضغط على اللعبة السياسية. هل غيرت حقيقة أم خرجت للعلن؟ لأنه نشوف ثم تناقض في مواقف حركة النهضة ما بين سابقا يعني دائما تندد وتقول أنها لن تتحالف مع قلب تونس، لكن بعد سقوط حكومة الجملي تغير الموقف، خاصة مع إسناد الحكومة للرئيس المكلف فخفاخ، أصبح الموقف يعني يتحالف مع قلب تونس أو لن يتم التصويت على الحكومة. شنو نفهمه من هنا؟ أولا لأنه هناك دلالات سياسية، وثانيا هناك ما يسمى بالربح السياسي لفائدة حركة النهضة. هنا تريد حركة النهضة أن تحافظ على المنصب الذي ربحته وهو رئاسة مجلس نواب الشعب، فإذا لم يكن هناك قلب تونس فإنه إمكانية أن تمرر عريضة في أي وقت ويكون ويكون قلب تونس معها في هذه العريضة. لكن احنا ماشيين بالطريقة هذه، الانتخابات مبكرة ويمكن انهم يخسروا يعني منصب رئيس البرلمان. لذلك هي تدفع بقلب تونس الى هذه اللعبة، لانها تريد ان يكون لها طرف اخر يمكن لها من خلال في هذا الحزام السياسي الواسع والذي يتكون من عدة اطياف، تريد ان يكون هناك طرف سياسي براغماتي تستطيع من خلاله ان يعني ان تدخل الى الحكومة هذه ب يعني جبهة حكومية واسعة يمكن لها ان تفرض من خلالها شروطها في التمشي الحكومي القادم. لذلك فانه الياس الفخفاخ من جهته يرفض دخول قلب تونس الى هذه الحكومة، ويريد ان تدخل حركة النهضة الى مثل هذا يعني الحزام السياسي منفردة ودون قلب تونس، لانه كما نعرف انه باقي يعني فتحي توزري في تصريح لإذاعة خاصة يعني ذكر وقال يعني لا تحالف مع قلب تونس، يعني هما شادين في موقفهم، هما شادين في موقفهم. يعني قراءتك؟ قراءة هي أن حركة النهضة تريد أن تفرض كل شروطها على الياس الفخفاخ وقيس سعيد، وأن تقول له إما بصيغة حتى لعبة الشطرنج، إما أن تدخل قلب تونس يعني تدخل الرخ تبالي يعني في اللعبة، أو أنه كشمات إن لم يقبل، يعني إن لم يقبل فإنه أنه الياس الفخفاخ حسب ما قال أنه سوف يلعب حول حس أنه عند سقوط يعني هذا المجلس بالشعب فإنه الجميع سوف يخسر. لذلك هو يلعب حول هذه النقطة، وهذا يعني هل هناك حلول أخرى أمام رئيس الجمهورية؟ يمكن له أن في إطار يعني حتى اللعبة البراغماتية والأداء البراغماتي أن يتراجع خطوة إلى الوراء ويقحم قلب تونس في هذه اللعبة، ويكون هناك تفاهم مع قلب تونس حول منح بعض يعني الحقائب. هل يكون جيد التراجع في المواقف؟ هو لا يكون جيد بالنسبة إلى صورته أمام الرأي العام، لكن جيد بالنسبة إلى يعني الالمام بجميع اللعبة السياسية، وكذلك في تمرير حكومته في مجلس نواب الشعب في اي جلسه من جلسات منح الثقة. واضح نزار، باش نمشيو لجريده الصحافة وجريده الصباح. نعم. اللي عنونوا يعني في نفس المحور في نفس الموضوع، نخلي لك المجال باش تقرا. هو حول ذكر اغتيال الشهيد شكري بالعيد، يعني الذي وفاته المنية مثل اليوم يعني 6 فبراير من سنة 2012. والصحافة اليوم تقول تفرق دمه بين القبائل تكاد تعلن عن هويتها، سبع في الذكرى السابعة لاغتيال بالعيد. هنا يتحدث المقال حول أن هناك سبع حقائق، منها أن المشروع الذي طمح إليه شكري بالعيد منذ يعني أولى سنوات الثورة هو مازال مطروح إلى يومنا هذا. هناك صحيح بعض التشرذم في القوى التقدمية وكذلك القوى يعني الحدثية، لكن هذا التشرذم مازال يعني يمكن تلافيه من خلال صيغة تجميع معينة كما أرادها الشهيد شكري بالعيد. يتحدث عن أنه الجو السياسي والأزمة السياسية الموجودة في ذلك الوقت ما زالت تنطبع حتى في وقتنا هذا، خاصة مع وجود أزمة كذلك اجتماعية واقتصادية. كذلك يقول أن يعني من ضمن الحقائق التي يقول فيها أنه الشهيد شكري البعيد يعني فكرة ما زال موجود وما زال يعني مشروع مستمر، خاصة لدى كيانات السياسية التي تؤمن بالتقدمية وتؤمن بالأفكار الحداثية. هذا يعني بمختصر مفيد ما يطرحه هذا المقال. وكذلك في الصباح 7 سنوات جريمة لا تسقط بالتقادم، هيئة الدفاع حقائق مثيرة عن ابن الزمقتال صديق القذاذي والحارس السابق لمنزل الغنوشي. هنا يرجع بنا المقال إلى خاصة إلى يعني الندوة الصحفية التي يعني أنجزتها أمس وقامت عليها أمس نعم هيئة الدفاع عن الشهيدين شكري بالعيد ومحمد الإبراهيمي، وحاولت فيها أن تبرز وجود علاقة سببية وعلاقة مباشرة بين الجهاز السري لحركة النهضة وكذلك يعني حركة أنصار الشريعة التي اتهمت مباشرة يعني باغتيال الشهيد شكري بالعيد وكذلك الشهيد محمد الإبراهيمي. 7 سنوات مرت وإلى اليوم لا نعرف الحقيقة. لا نعرف الحقيقة يعني من قتل، لأنه المسار القضائي يبدو أنه معطل، لأنه الجرائم السياسية تبقى دائما الحقيقة غير مكشوفة. ليست كل الجرائم السياسية غير مكشوفة، بعض الجرائم التي يراد لها أن تظل بدون حقيقة مطلقة، خاصة كما نشوف أنه مثلا الرئيس الأمريكي سابق تم قتله في سنة 62، لكنه إلى اليوم يعني لا نعرف من هو القاتل الحقيقي له. نفس الشيء بالنسبة للعديد من الاغتيالات السياسية الأخرى التي لا نعرف من يعني القاتل الحقيقي فيها. نزار، أنت اخترت من جريدة الصباح التعليق على مقال أيضا على اغتيال شكري بالعيد، والمقال بعنوان كاريكاتير كما نشوفوا هكا، وبورتري بالأسود والأبيض. الفكرة التي فشل الرصاص في اغتيالها. نعم، يتحدث عن نفس المشروع، مشروع الذي أراده شكري بالعيد لتونس، تونس حداثية، تونس مدنية، ضد يعني ضد الأفكار التيوقراطية، ضد الأفكار الرجعية القراوسطية. ويقول أن بالرغم من أنه شكري بالعيد قتل، إلا أن أفكاره لها أجنحة ومستمرة إلى يومنا هذا، خاصة وأنه عديد الأحزاب يعني موجودة التي وكذلك حتى الكيانات في مستوى المجتمع المدني وغيرها ما زالت تعبر عن نفس الأفكار ونفس التوجهات. ونتمنى أن العائلة الديمقراطية والتقدمية والحداثية أن تتجمع حول هذه الأفكار التي أراد الشهيد شكري بالعيد أن يمررها وأن تنجز على أرض الواقع، لكن الاغتيال كان قبل ما يعني يتمكن من أنه يخدم على هذا المشروع يعني الكبير. أكيد. مشروع الاتحاد، اتحاد القوى التقدمية. شكرا لك نزار على هذه القراءة المعمقة الحقيقة، معناتها تحضرنا للشأن الدولي وأيضا للشأن الوطني. وتبقى الحقيقة معناتها يبقى الشعب التونسي مازال ينتظر في الحقيقة كاملة. صح. في علاقة باغتيال الشهيد شكري بالعيد. احنا نمشيو نواصلوا معاكم برنامجنا لليوم باش نمشيو لدبارتنا لليوم، نشوفوا شيف سيفية والشيف سناوي نواصلوا في التطيب. شيف سيفية مرحبا مرة أخرى. ريحة الكسكسي، المرقة، ريحة المرقة وصلتني الغادي. توا احنا باش نقيسوا بالماء سخون، خاطر هذا normalement نحطوه فوق الكسكيس تفويره تسخينه نقولوا، باش نقيسوا بالماء سخون، وبعد باش نحطوا الفول نتاعنا، بعد باش نحطوا الفول من دقه زاده، نجيبوا الكسكاس، الكسكاس النحاس نتاعنا، كسكاس النحاس، أي. التطيب في النحاس الحقيقة ريحه وبنه اخرى. وهذا الكسكس نخدم فيه انا ومغرومه بالحاجات القديمة الكل، ونعمل زاده شوربة شعير، ونعمل بسيسه، وولت لي خدمة، وليت خاطر نخدم فيها بكل حب. هو المهن هذه رجعوا لها برشا على خاطر اندثرت برشا، الناس ما عادش تعملها، نلقاو كان في الجهات يعني الجهات التونسية برشا توانسة رجعوا للاصول نتاعهم، والديهم كيفاش كانوا يعملوا رجعوا هما. والله انا من اولي معناها من اولي من الصغرى نعولوا في دارنا، وبقيت نعول، ووقت اللي انا نقول راني طيبت كسكسي قمح ولا راني عملت شوية بسيسه الصباح، طيبت بسيسه لاولادي، برشا يقولوا لي يا مع مصابه، وليت انا قلت علاش لا ما نوليش نخدم، تولي لي خدمتي وتولي مصدر رزق زاد ليك، مصدر رزق، ونود الناس بحاجات باهيه وحاجات بنينه وحاجه bio زاد، وحاجه bio، خاطر في الدار bio، ماهيش القمح من ارضنا والشعير من ارضنا والحمص من ارضنا، كل شيء من صح. سيفية انا ديما نتمنى لك التوفيق، يعيشك وانت معناتها بكل رحابه صدر جيت بحذانا اليوم باش تحضر لنا الكسكسي هذايا على الطريقة نتاع الدقة والبلد يعني اللي جيت منه. انا دقه معتمديه برسق وتابعه ولاية باجه. راهو احنا كنا في باجه، كنا في باجه، اي جبن باجه، مش معروفة باجه اكثر جبننا. جبن، ومعروفة زاده بالقمح والشعير. باجه بلاد المندره والصابه. مخارق باجه نعرف زاده. مخارق باجه والزيتون تبرسك متحصله على شهادة الاصالة في الزيت الزيتونه. عنده طعم خاص، زيت عنده طعم خاص وعنده goût خاص وريحته خاصة زيت زيتونه تبرسك، خاطر عندنا شجرات شوية المرار. مش المرارة لا، مش الكل فيه المرارة. كي يبدا بالمعصره التقليدية ذيك بالشوامي وما فيهوش مرارة، وكي يبدا بالمعصره الحديثة يبدا فيه ال goût تاع السخانه، خاطر المعصره التقليدية تخدم على البارد ويجي بنين وحلو. يعطيك الصحة. وهاني جبت تو نعطيك تذوق منه وتقول لي فيه مرارة ولا لا. نقول لك في المباشر زاد، مش في الكواليس. ان شاء الله. OK. سنة يظهر لي حضرت لنا الجينواز نتاعنا. ça y est génoise حاضرة. donc توا باش نعملوا ال mousse chocolat فاطمة. donc المقادير، ناخذوا 500 مليلتر كريمة للخفق، معناتها باش نطلعوها نخفقوها حتى لين تولي هكا كيما نشوفوا. عندنا هي بودر ولا الحليب؟ لا ال liquide، الحليب اي. donc نطلعوها الحليب خير معناتها. ولهنا عندنا 500 غرام شوكولاتة couverture noire معناتها كحلة، انا اخترت لك كحلة اليوم، تنجموا تعملوا بالحليب. عندنا 150 غرام اصفر عظم و125 غرام. 150 غرام معناتها قداش من كعبه؟ قداش من كعبه حسب التقريب 8 كعبات. 8 كعبات خلي لهم الاصفر نتاعهم. قبلها برشا العظم. اي ما نعرفوا فاطمة احنا وكعبه العظم فما كعبات صغار وفما كعبات كبار، المتوسطين. donc هنا انا هنا خذيت متوسط يجيو 8 كعبات و125 غرام سكر، نغموه كما نشوفوا لهنا بالماء ونحطوه يغلي. احنا العملية كيفاش باش تصير فاطمة؟ احنا طلعنا الكريم هذايا باش ندخلوا الشوكولاتة تذوب في ال micro-ondes ولا نحطوه على ال bain-marie، نحطوا الاصفر العظم لهنا في الماكينة يدور يطلع، و même temps نحطوا ال sirop لهنا يغلي. ال sirop لهنا اذا كان في الدار عندنا ترمومتر درجه 118 وقت نصبوه على الاصفر العظم، اذا كان ما عنديش ناخذ صحفه معبيه بالماء، وكي يبدا يغلي كل مرة نحط شوية فك الماء، كي يعمل امبوله كعبوره وقتها راهو السكر نتاعي طاب، نجم نصبوه على الاصفر العظم. هاي نتبعوه. voilà باهي. donc نبداو بالاصفر العظم، وانا déjà حطيت هنا sirop على الغاز باش نعلي فيه شوية. voilà باش نحطوا العظم يتركض. لازمنا نتبعوهم التفاصيل. voilà les astuces هذم الكل لازمنا نتبعوهم. voilà نستناو الماكينة حتى لين تخدم. voilà ونخليوها تدور. au même temps السكر نتاعي لهنا قاعد يغلي، وباش نحط الشوكولاتة نتاعي تذوب في ال micro-ondes. بعد ما العظم يتركض شنو باش تعمل؟ بعد ما يتركض العظم كي يطيب السكر نصبوا السكر فوق العظم بشوي بشوي وفيلي معناتها خيط يبدا هابط بشوية، ما نصبوش فرد ضربه فاطمة، على خاطر كي نصبوه فرد ضربه يتيح العظم اللي طلع لي d'accord. donc هذايا هو نصبوه بالسياسة، ومن بعد نخليوه يبرد شوية معناتها يدور، نزيدوه الشوكولاتة اللي قاعدة تذوب معناتها بعد ما تذوب، ومن بعد في الاخر نزيدوا بشوية بشوية الكريمة هذيا، ما يلزمناش نزيدوها فرد ضربه. donc نبداو ونخلطوا بشوية ونحركوا ونزيدوا. voilà هذه هي الكريمة نتاعنا اللي احنا باش نغطيو بها الجينواز، باش نحطوها من داخل في الجينواز ونحطوا معاها ال nougat نشوفوها من بعد فيها بالبوفريوه، ونحطوها زاده من برا باش نزينوا بها من برا. انا نخليك سنة تكمل الطيب على روحك. شيف سيفيه زاده نستناو الكسكسي نتاعنا قاعد يتفور التفويره الاولى، من بعديك تبسبسوا شوية بالماء. نبدلوا مش نبسبسوا، نصب عليه الماء سخون. اي نصب عليه الماء المرة الاولى والمرة الثانية والمرة الثالثة يتفور، نخليه 5 دقائق في الكسكاس يتسقطر من الماء نتاعو، وبعد نبردوا وبعد نرجعوا للتفويره الثانية. هايل برشا، احنا نخليكم تكملوا دبارتنا لليوم باش نمشيو نواصلوا معاكم باش نتحدثوا على السلامة المهنية والمخاطر اللي تعرضها البحارة بعد قليل. نرجع معكم للبلاتو باش نتحدثوا على السلامة المهنية والمخاطر المهنية لمهنة النجارة وكيفية تجنبها. بكري تحدثت على مهنة البحار، لكن مهنة البحار باش ناخذوها مرة أخرى. يحضر معنا المهندس حسين البكوش، أهلا وسهلا ومرحبا بك. صباح الخير، صباح الخير لجميع المشاهدي القناة الوطنية الأولى. مرحبا سي حسين. سي حسين، ماذا بينا نتحدثوا على مهنة النجارة. مهنة النجارة نعرفوا برشا ناس بعدوا عليها، لكن توا رجعوا لها، لأنه المهنة هذيا ما تندثرش. اليوم اللي يصنعوا الموبيليا واللي يصنعوا يعملوا ال bricolage والتزويق يستحقوا المهنة النجارة، والنجار لازم ياخذ احتياطات لازمة في علاقة بالسلامة المهنية نتاعو باش ما يتضرش. شنو ما أهم مخاطر مهنة النجارة بداية نتحدثوا عليها؟ شكرا مجددا عن الاستضافة. أنا قبل ما نتحدث على مخاطر النجارة، معهد الصحة والسلامة المهنية بالشراكة مع التلفزة الوطنية ارتأى أنه ينظم حلقات توعوية بالنسبة لجميع المهن باش نتطرقوا إن شاء الله مع مؤسستكم الكريمة لجميع المهن، وباش نحكيوا على الأخطار المهنية المتعلقة بالمهن هذه. هذا هو هذاك علاش انت بحذانا اليوم سي حسين، لتسهيل الطريقة التحسيسيه ارتأينا باش نحضروا صور خذيناهم من محلات للنجاره باش نحكيو فيهم على مهنة النجاره وعلى مخاطر النجاره. النجاره وين نلقاوهم اختي العزيزة؟ النجاره نلقاوها في المؤسسات الصناعية، نلقاوها في المؤسسات العمومية. déjà التلفزة الوطنية عندكم ديكور وعندكم محل، باش نعملوا الديكور نتاعنا محل النجاره اللي هي تابعه التلفزة بالضبط. والنجاره تهم العائلة التونسية، في كل حومه نلقاو نجار. الصورة الاولى اللي حضرناها الاخوة التقنيين كان ينجموا يعديوها لنا. انا حبيت نوري للمشاهد المحل نتاع النجاره شنو نلقاو فيه. باش نلقاو فيه الات كما المنشار اليدوي، كما المنشار الدائري، كما الآلة المقاولبة، كما المسامير، كما المطرقة. لكن مش نلقاو فيه أغبرة اللي هي خارجة من عمليات النجارة، نسميوها poussière de bois، أغبرة اللوح. ومش نلقاو مخاطر كهربائية، ومش نلقاو مخاطر ذات علاقة بالحريق. الصورة اللي الموالية لو تسمحوا، مثلا الصورة اللي قدامنا هو منشار دائري. المنشار الدائري فيه برشا مخاطر. الصورة التي تليها لو تسمح، احنا حبينا نعبروا على المخاطر بصور واقعية. هذا هو، احنا ما نجموش نصوروها في فيديو باش بالضبط، لانه باش نتعرضوا للمخاطر، لكن نوريو انه اليد هي اكثر حاجة معرضه. اختي العزيزة، التونسي يمشي للنجار اللي صبعه مقصوص يقول عنده خبره، لكن الخبرة هي مش أنه يتقص صبعه، الخبرة هو النجار اللي نجم يخدم 30 و40 سنة وهو محافظ على صحته. هذا هو، مش بالضرورة معناتها نجار اليوم يمارس في مهنة لازم يتمس وإلا يتضر صبعه باش نعرفوا اللي هو نجار متميز. بالضبط. الصورة التي تليها شنو ينجم يصير للنجار غير بتر الأصابع ولا بتر الأيدي؟ ينجم تصير له الحساسية، وينجم يوصل به المرض مهني احنا نسميه التليف الرئوي. واختي العزيزة، هو المشاهد اللي يتابع فينا هو عامل وفما العائلة. في بعض الاحيان اللي عنده محل نجار يهز معه وليداته يقعدوا بحذاه وهو قاعد يخدم. الوليدات كي نعرضوهم الاغبره نتاع النجاره نجم نعملوا لهم حساسية، نجم نعملوا لهم برشا حاجات. من الضروري ان نتفاداو ونقوموا بالوقايه اللازمة. الصورة النجار اللي عندي 10 سوايع معناتها في المحل نتاع النجاره نتاعو يعني بالضبط هو معرض لك اليات الوقاية. قبل ما نتعداو الاليات الوقاية اخت، احنا اخترنا طريقه بيداغوجيه لتبيين المخاطر. فما صوره ثالثة اللي هو لو تسمحوا، محلات النجاره تتعرض الحرائق عده. لأنها قواعد الوقاية وقواعد الحماية ماهيش موجودة بالمحلات. وهذا حريق صار في جهة أكودة، معمل نجارة بآلاته وتعرضوا الأضرار كبيرة. الإنسان ما يعرف قيمة المخاطر المهنية كان ما تصير الكارثة، عافانا وعافاكم الله. مش نتعداو لطرق الوقاية. طرق الوقاية عند اقتناء الآلات باش ما يتقصوش الأصابع وباش ما يتقصوش الأيدي. مثلا هوني آلات كما المنشار الدائري والآلة المقولبة، ماذا بينا كي نشريوهم هما فيهم الكاش احنا نسميهم الواقي، باش ما يخليش مجال لليد نتاعو باش تدخل en contact مع الآلة القاطعة. الصورة الموالية لو تسمح. بعد ما نحطوا الوقاية الفنية، وقاية الآلات ووقاية الكهرباء ووقاية الحريق، وسائل الحماية الفردية، لأنه النجار معرض للضجيج، ينجم يطرش، معرض للغبار يلزمه يلبس كمامة، معرض لقطع الأيدي يلزمه يلبس قفاز، معرض للأوساخ يلزمه يلبس combinaison معناها واقي على الأغبرة. الوقاية الفردية الأخيرة هي الكمامة. وأنا أختي نحب نعرج على حاجة، احنا توا نحكيو على فيروس كورونا. أنا شفت أنا كخبير في مجال الصحة والسلامة المهنية نحب نقول اللي راهي ال bavette اللي لبسوها الطبة راهي ما تقيش من كورونا. ال bavette ال sens نتاع ال protection نتاعها هو يلبسها الطبيب باش ما يعديش المريض. على الأقل كان تسمحوا نرجعوا للصورة نتاع الواقي باش نفسر للسادة المشاهدين انه الواقي اللي في الصورة السابقة هو يحميه من الأغبرة في النجارة، لكن هو نفس الواقي اللي يحمينا من الفيروسات كما كورونا. ونزيدوه اللي هو هذايا اللي يظهر على الشاشة حاليا، هو واقي يتسمى FFP3. ال F هي filtration، ال F الثانية facial معناها تاقي الوجه، ال P هي particules الأغبرة. يلزمنا نزيدوها mention solide liquide. ال solide هي الحاجة solide اللي هي جزيئات، وال liquide تحمينا من الرذاذ باش ما يتعدوناش الفيروسات. أنا حبيت نختم ب message مهم للعائلة التونسية وحتى اللي يخدموا en contact. احنا ان شاء الله ما عندناش المرض هذايا، لكن كوقايه من واجبنا ان نعديو المعلومة هذه. شكرا لك سي حسين البكوش. اليوم تطرقنا لمهنة النجارة، مرة أخرى نطرقوا أيضا الجانب من السلامة المهنية في مهنة أخرى اللي تسبب مخاطر. لازمنا نختموا. كلمة أخيرة. تفضل. أنا نحب نقول لجميع المؤسسات الصناعية الخاصة والعامة والمؤسسات العمومية، معهد الصحة والسلامة المهنية دائما في خدمة الوقاية، ومرحبا بكم وشكرا للتلفزة الوطنية. شكرا مشكور مرة أخرى. أنا ديما نوصي الناس اللي تخدم في المهن الحرة خاصة باش تأمن على روحها، لأنه ما تعرفش اللي يشتغل في القطاع العام إذا كان صار له أي ضرر مهني للأسف ينجم يطلب تعويض حتى من المؤسسة متاعه الشغلية اللي هو يشتغل فيها، لكن اللي يشتغل في القطاع الخاص ديما نقطة الاستفهام تتساءل في علاقة إذا كان هو معناتها قاعد يخلص على روحه ويدفع في CNSS والا لا. معناتها هذا كل ممكن انت عندك تعقيب. نعم. عندي تعقيب، ما حبيش نطرحوا سؤال لانه نعرف باش نزيد نطول في ال débat. في 30 ثانية. العامل في القطاع الخاص هو محمي اكثر من العامل في القطاع العام. كيفاش؟ لأنه القوانين مجلة الشغل بالصندوق الوطني للتأمين على المرض وبقانون التعويض على الأمراض المهنية في القطاع الخاص القوانين موجودة أكثر. في القطاع العام القانون التعويض موجود، لكن القوانين اللي باش نحطوا سبل الوقاية والحماية ما زالت ضعيفة. إن شاء الله من المنبر هذايا جميع الهياكل تخدم باش تحسن القوانين الخاصة بالقطاع العام والوظيفة العمومية. شكرا. واضح، مشكور، شكرا لك سي حسين البكوش. احنا نمشيو معاكم في نغم بصوت إلهام مدفعي ثم نعود. لدينا عديد من الضيوف أيضا في انتظارنا حتى 1 ظهرا، ابقوا معنا.